مسيتكم بالخير يا الحباب، واش راكم؟ واش راكم مع الصحة؟ ان شاء الله تكونوا دايما لاباس. نرحب بكم جميعا على قناتي، قناة اليوتيوب Les Saveurs de ناديه. نروحوا نحضروا اليوم les chaussons aux pommes، سهلين سهلين بزاف. انا عندي بزاف les pommes يا الحباب، شوفوا les pommes اللي عندي. Malgré les pommes اللي عندي راني ندير بزاف les recettes avec des pommes. والزوج ديالي زاد شرا les pommes، regardez، زاد شرا les pommes bio. انا راني حيره باش ندير بهاد les pommes. زاد شري les pommes. واش تحبوا؟ هادو هما رجال. هنا عندي les pommes، عندي القرفه، عندي الزبده، عندي la vanille، السكر، نسيت السكر. نوجدوا les chaussons pommes، نستحقوا les pommes، la vanille، الزبده، القرفه، la pâte feuilletée، la pâte feuilletée fait maison et le sucre de canne. يعني نعطيكم نصيحه، كي ديروا les chaussons pommes نروحوا نحضروا les pommes fait maison، لازم يكونوا فيهم au moins des petits morceaux de pommes، يعني ما va pas les mixer. ما نديروش les pommes هادوما les compotes de pommes. وعلاش؟ Parce que la pâte feuilletée كي تروح ديروها في ال four رايحة تتنفخ، ولا كان هدايا ال liquide راه رايح يخرج من la surface تاع la pâte تاع ال chaussons aux pommes، يعني ça va pas être esthétiquement، ça va pas être très très joli. راني رايحة نخلي la pâte feuilletée تبرد، لازم تكون باردة كي نخدمها. نروحو نحضروا les pommes يا الحباب. قشرنا les pommes، انا رايحة نقطعوهم. عليكم انا رايحين نطيبوهم، نقدروا نقطعوهم شوية كبار، نحطوهم directement في la casserole. نقطعوهم هكذا كيما راكم تشوفوا يا الحباب. نروح نحطوا les pommes تاعنا فوق النار. عندي هنا 250 غرام تاع le sucre de canne، on va les caraméliser les pommes. مغرفة تاع la vanille، مغرفة تاع قهوة تاع القرفة. عليكم les pommes يطلقوا الماء، ما نديرولهمش الماء، نروحو نخلوهم يطيبوا على نار قليلة. Voilà les pommes ما نديرولهمش الماء، شوفوا راهم يطلقوا من الماء نتاعهم. Voilà نخلوهم يطيبوا et on va pas les mixer هكذا باش نخلو لهم les petits morceaux تاع les pommes. هنا les pommes تاعنا راهم طابو، نعملو زبدة vers la fin. ونعملو لهم شوية تاع القارص الا حبيتو، c'est pas obligé. La compote تاعنا راهي طابت، راهي واجدة. نروح نطفيو عليها ونخلوها تبرد. نروح نحلو la pâte feuilletée، نحلو la pâte feuilletée تاعنا de 3 centimètres. La pâte feuilletée تاعنا في الفريغو باش نقدروا نخدموها facilement. هنا نروحو نقطعو la forme تاع les chaussons pommes. انا عندي هاد l'appareil هادي، voilà كيما كتشوفوا تقطع لي facilement les chaussons pommes. نتوما اللي ما عندكمش هاد l'appareil تقدروا تدو un papier forme هكذايا كيما راكم تشوفوا. هنا عندي 17,5، 8، le centre le diamètre c'est 8,5. هنا عندي 13 plutôt. Voilà. Alors 13 sur 17,5. وتكون la forme هكذا genre ovale à peu près. Voilà. نقطعوها بالجراره، انا مش نقطعها بهذه. خذوا الشكل تاع ovale، تقدروا télécharger ça sur internet، les formes، y a plusieurs formes. انا راح نقطعهم بالجراره، انا مش نقطعها بهذه. خذوا الشكل تاع ovale، تقدروا télécharger ça sur internet، les formes، y a plusieurs formes. انا راح نقطعهم. نقدر نقطعها facilement. Voilà، هاي ليك l'épaisseur نتاعها تكون خشينه شويه. ان شاء الله يخرجوا لي ربعه هنا normalement، oui. Voilà، نديرها هكذا باش تخرج لي ربعه تاع les chaussons. هاي ليك كيفاش تكون خشينه، مازالها باردة نقدروا نخدموها. Bon، هاد la pâte نقدروا نعجنوها ونديروا d'autres formes aussi. نروح نعجنها. Voilà، chaussons aux pommes. كيما راكم تشوفوا شكلنا la forme تاع les chaussons aux pommes. قلت لكم l'épaisseur لازم تكون شوية خشينه. نديروها de côté، راهي باردة، لازم نخدمو كلش بارد. هنا la compote de pommes كيما شفتوا كيما درناهم، لازم يكونوا فيها شوية تاع les morceaux تاع les pommes، ما لازمش يعني on va mixer، on va préparer de la dorure. نوجدو كلش à l'avance، نوجدو الماء وال pinceau، حبه بيض والصفر تاع البيض. انا رايحين نديرو في ال centre هكذا تاع la compote هنا. هيا un genre de un dôme comme ça هكذا. انايا قعدت لي هكذا la pomme، نقدر ندير بها بزاف حوايج، نقدروا ناكلوها هكذا ولا نقدروا même نكونجليوها نسحقوها pour autre chose. الماء يا الحباب هكذا، الماء نديرو هنا، نديروش هنايا tout autour. نجو نغلقو voilà، نغلقو هنا. واش عندنا نديرو؟ راكم تشوفوا الحبة كيفاش راهي، شوفوا شوفوا هنا نغلق مليح شوية، هنا تاني كنغلق مليح. هنا واش رانا رايحين نعملو؟ نضغطو بيدينا هكذا هكذا pour chasser l'air، باش نفورميو aussi. لازم نضغطو هكذايا هكذا هكذا باش تكون عندنا une forme تاع les chaussons. واش درنا les chaussons؟ واش درنا كي كنا en formation؟ Les chaussons, pâte à choux, les croissants, les petits pains. Voilà. لازم نزربو parce que la pâte بدات تطلق. نحسو بلي clair il est en train de sortir هكذا. Première dorure. رايحة نديرهم في ال congélateur يا الحباب، نديروهم في ال congélateur، نديرهم في ال congélateur باش نقدر ومن بعدك je vais venir les chicoter، نعطي لهم هذاك la forme بال couteau هكذا. congélateur يا الحباب. هنا كي راهم congelés نقدروا نقلبوهم هكذا، راهم congelés. نديرو لهم البيض من تحت، هكذا. هنا واش راني رايحة نديرو، نخليوهم هكذا يبردوا، parce que لو كان رايحين نحن نقلبوهم على ال papier واش راهم يلصقوا، la dorure رايحة تلصق في ال papier. نخليوهم هكذا يزيدوا يبردوا باش نقدروا ندوروهم. ونعملوا la deuxième dorure voilà، ونديروا لهم غير هنا بركة هكذا، ما نديروش هنا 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 برك. تاع le couteau on va venir les chicoter هكذا. Avec le dos تاع le couteau on va venir les chicoter. نديرو في الاخر la forme اللي حبينا. هنا الشكل ديرو كيما تحبوا، كيما l'inspiration تاعكم. رايحين نثقبو au milieu هكذا avec le couteau pour chasser l'air، الهواء اللي يكون داخل في الطياب في ال four، c'est pour chasser l'air. نروحو نطيبوهم على درجة الحرارة 200، نشعل الفرن على درجة الحرارة 200، نخلوهم واحد 10 دقائق، ومن بعد نهبطوا la température ل 180 ونخلوهم واحد 20 حتى 25 دقيقة. Voilà يا الحباب les chaussons aux pommes بعد ما خرجناهم من ال four راهم سخونين، نخلوهم يبردوا ومن بعد نجو نديرو لهم ال nappage. هذه درنا la pâte feuilletée avec du beurre sec. Spécial feuilletage. نتوما تقدروا يعني ديروا la margarine de feuilletage، تعطي لكم نتيجة مليحه، mais بصح la margarine رايحة تطلق كاع الزيت هنا autour على le papier cuisson. نروح نوري لكم هادو يا الحباب، هادو les chutes اللي قعدوا لي. شوفوا كيفاش جاوني les chutes هادوك مش ما نرميهمش، les petites pièces درتهم هكذايا، les pizzas pour les enfants، les chutes on a toujours besoin، نسحقوهم نستعملوهم نابيوهم. وعلى بالك nappage شوية ثقيل هكذا كيما راكم تشوفوا، دائما نديروا له شوية تاع الماء هكذا، اللي ما عندوش ال nappage يقدر يدير لهم le sirop de base، السكر مع الماء. نعمرو ال nappage partout. نقدم لكم يا الحباب les chaussons aux pommes اللي درناهم نهار اليوم، رانا حنقطعوهم كيف كيف ونشوفوا النتيجة كيف كيف. هنا جات مرقه يا الحباب. هاني حنخربجهم كاع. Voilà comme feuilletage. غدوة صباح فاش. Voilà جبتهم كاع les pommes، شوف كيفاش شوية يترتقوا. ها ها شوف ال feuilletage كيفاش جا. هادو يحبوهم دراري. Voilà voilà واش نقول لكم يا الحباب، تابعوا la recette راهي سهلة، ما تطولش يعني وقت كثير في التحضير تاعها. تنجح الله تنجحوا في la pâte feuilletée، تقدروا تشوفوا على قناتي la pâte feuilletée. نقول لكم الى اللقاء يا la prochaine vidéo يا الحباب.